السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أهلا وسهلا بكم أعزائي في هذه الحلقة الجديدة، والتي أردت بإذن الله سبحانه وتعالى أن أوضح كم مدة فقس بيضاء العصافير. بداية أعزائي، كما نعلم بأن هذا السؤال خاصة للأشخاص الذين يقومون بتربية العصافير والطيور والحمام وباختلاف أنواعها. كما نعلم بأن الأنثى ترقد على البيض بشكل عام لمدة 18 يوما، وبعد ذلك يقوم الجنين داخل البيضة بإصدار صوت تفهمه الأنثى، وتعرف أن اللحظة قد حانت لإخراج الصغير من البيضة، فتقوم بنقر البيضة وتساعده على الخروج بسلام. فذلك يحدث بعد مدة 18 يوما من جلوس نوع الحمام أو نوع العصفور الذي ذكرته، فذلك يساهم وتقريبا 18 يوما كما ذكرت. وإلى اللقاء.